موجودين في حلق الواد، احكي لنا على شط حلق الواد، فما برشا ambiance وحركيه ولا؟ ما عادش l'ambiance، يا حسرة على l'ambiance في حلق الواد، ولا ما عادش l'ambiance. كيفاش ناقصه برشا؟ ناقصه، ما فماش، déjà شط فارغ، ما عادش فما خدمه. يا حسرة على حلق الواد، l'ambiance وكالجو تاع حلق الواد ما عادش. منين جيت انت؟ من باب جديد. من باب جديد، اخترت حلق الواد، ديما تجي لحلق الواد ولا؟ والله جيت مع اصحابي اليوم جيت مع اصحابي. ما نقعدش حلق الواد، اما اليوم هبطت مع اصحابي، ما قبل نهبط مع دارنا حلق الواد. ما يا حسرة على حلق الواد. حلق الواد ديما فيه الجو والضحكه والتفدليكه، وحلق الواد الرخله ديما. حلق الواد ال quatre saisons ديما حلق الواد، حلق الواد اسمه ضارب عالمي. الاجواء باهيه، تحس الناس معناها فرحانة بالصيف. الاجواء باهيه. منين جيت انت؟ انا الاصل اصيل من صفاقس، نسكن في فوشانه. اول مرة نجي لحلق الواد. اول مرة، علاش اخترت حلق الواد وكيفاش لقيت حلق الواد اول مرة؟ والله شفته معنا مستانس بسوسه ومثلا والحمامات، لقيت معناها ناقص، معناها ناقص لهوه الشط، فهمت؟ تحسه قديم، كأنك عامل un voyage de temps، تحس البني قديم اول مرة نشوفه، فهمت؟ كاينه حاجة قديمة، تحس مازال كلاسيكي. يعطيك الصحة، هيك كيفاش نحسها. كل عائلة كيفاش تشوف l'ambiance نتاعها، كي يجي فما عباد تجي تتفرهد، فما عباد تجي لهني علاش على حلق الواد تاع الزبويه ولا حلق الواد بس parasol، معناها كي باش يكري parasol يجي يحط دنيتو، يحط اموره، يحط عشية كذا، يجيب دليعته وبطيخته، ما ثم حاجة برك. شنو الحاجة؟ ناقص اللي هو الوعي نتاع الناس الكل. شنو هو الوعي نتاع الناس الكل؟ نظافة الشط قبل كل شيء، مش على ال parasol ومش على كل شيء، هذا منظر لينا احنا. معناها كي كل عائلة تجي تقعد لك لهني، يحط poubelle نتاعو، حاشا من يسمع فيا، يحط poubelle تو في sachet، déjà عندنا poubelle غاد. ينقصوا الخدمة على البلدية، وهما بطبيعتهم زاد ينظفوا رواحهم. يقول لك مثل التونسي مهما الازمات اللي يمر بها ديما يتصرف ويصرف مصروف عبيد، شنو مصروف؟ شو باش تهبط للبحر، شنو هو المصروف في حلق الواد؟ ما فماش حتى مصروف، ما فما حتى مصروف، parasol وكراسي كراسي تاخذ قد ما تحب، اي معناها عائلة، عندك عائلة، عندك برشا، باش تاخذ كراسي قد ما تحب انت، فهمت؟ juste شنيا parasol وطاوله والكراسي قد ما تحب انت 10,000، الزوالي 8,000، معناها انت 10,000 سامحني، مع شوية فطور، مع ماء، مع قازوز كذا. شكون بالله وين ما فم وين باش تاخذ لهنا؟ ما فماش معناها restaurant ات على البحر، وما فماش باش تجيب معاك ماكله من الكل، تجيب معاها ماكله من الدار. معناها مصروف شنيا مش باش يتكلف لك انت، معناها كي تخرج عيله كاملة باش تفرهد. فما train زاد، تاكسيات، اللي يحب ياخذ تاكسي، اللي يحب ياخذ train، هذيك كل واحد وظروفه. تركب في ال train بدينار، تركب في ب 500 ticket، هي تركب في ال train تهبط في حلق الواد، عيله معناها 10,000 تكري parasol مليح، تدور على روحها العيلة، وجيب دلاعه وجيب مقرونة وجيب. طيب هوني في المقرونه والكسكسي وكل شيء، وبعد يقولوا شبيه غرق هكاك، يعبي كرش يعبيها. انت جبتي مقرونة ولا كسكسي؟ لا ما جبت شيء. لا غرق والله، مزيت كي خرجت كان بالروح. انا قبيل عملت كسكروت طن وهريسه وجبن، عبيتها بالساندويتش وهبطت، دخلت عمت خرجت حسير ونشهد غاديك تقول حارقه بالرسمي، نحس روحي في لامبادوزا c'est bon وصلت. رزنت على الاخر، اما لا باس، ما فما شيء. العباد ديما تتشكى وديما تتبكى وجوهم باهره. نحن الشعب هكاك قحاف. كيفاش قحاف؟ شعب قحاف ديما تحسوا ديما ما فما شيء، ديما هات سيجار وديما هات دينار، ديما ما فما شيء، وتلقاه جو باهره. يمشي يابط ياخو علوش بمليون ومن بعد يقول لك والعيد والعلوش وكذا وكذا وكذا، ما فهم شيء. انت خذيت علوش ولا ما خذيت؟ خذينا علوش بالطبيعة. الحمد لله مستورة، ما فماش واحد ماهوش يعيد، حتى اللي ماهوش يعيد باش ياخذ طرف اللحم وباش يعيد وجو باهي، معناها يشوي ويعمل بارباكيو نتاعو ويعمل جو ويركح اموره الكل. والله انا خارج ب 10,000، عطيت 5,000 للراجل وخرجت ب 10,000. انت ما شاء الله انت وصغار خرجت ب 10,000. ب 10,000 خرجت ونخدم راني، ما تفضلش. نخدم الحمد لله، لكن المصاريف برشا. 10,000 5,000 عطيناها نتاع ال parasol وخذينا كعبه يايو قسموها زوز وليدات. 5000 معناها ال parasol ب 5000؟ اي parasol 4 كراسي ب 5000. هاي parasol و4 كراسي ب 5000. هاي تسمى بالكدا. هاي باهيه باهيه باهيه، تحسه نظيف، ما ثماش مشاكل، ما ثماش هيك الحاجة الباهيه. ما العبد يمشي على حسب ظروفه. قد كان باش الانسان ينزل على روحه يبدا اكثر ما عادش ينجم، خاطر الانسان على قد قدره. تشوف العباد جاية بالقلق باش يبدل ال stress هكا هو، انا باش ينزل على نفسه ويجبد يكذب. العباد كلها على قدها. العبد يجيب شوية ماكله ويكري parasol ويقعد، انا باش يصرف لا. الدنيا غالية غالية في كل شيء، كل شيء غالي. تو تشوف الشط عندك تو يجي جمعة فارغ بدا ينقص خاطر عيد وناس تروح البلاد وتعيد مع ديارها. اقسم بالله يصرف ويمشي فرحان، ويمشي فرحان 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 زاد. ونزيدوا احنا زدنا نعملوا فيها اسواق في العشية من 5000 ل 4000 ووزنا في النهار نقولوا احنا مثلا من 10 ل 8 ونوصلوا حتى ل 7000 ونقعدوا بلاش زاد. اقل parasol نكروا فيها ب 5000 عشويات، واقل parasol ساعة ساعة احنا وظروف البشر 5000 7000 8000 معناتها نوزنوا مع ال client نوز. تقول لابس مليح؟ لا مش حكاية لبس، حكاية انسان تخزر كي تخزر له هكايا معناتها هو في عيته تعرفوا اللي هو زوالي يحب يعوم. تجيش انت هو مسكين يحب يعوم تقول له برا اقعد في بوحجر غاديك ولا اقعد على الحر في البحر، نفرحوا به. المهم احنا نفرحوا به. حركية ما زالت؟ لا الحمد لله، فضل من عند ربي والله الحمد لله خير من عمناه. بالنسبة للسنة تحسنت بعد الكورونا، تحسنت والناس حتى وجوه ذوات تشوف صلي على النبي، حتى الناس ترى فيها معناتها حتى وجوه تبدلت. واحد بشر كان يمشي وجهه اصفر كعبة القارص، من ايش؟ من الفقر وال misère. بشر توكك ترى فيه معناتها يتحرك شوي، واحنا التونسي رداه في كرش واعطيه الضحكة وتبدليك وسايب، ما يهمتهوش في الباقي. حتى كرايه اقسم بالله يصرف، شفتوا كرايه يصرف عادي جدا وما يهمتوش، المهم العجلة تجي. وانت ماشية الامور هوني في حلقة الواد، عندك برشا انت في حلقة الواد؟ انا عندي بالضبط عندي 36 سنة. ما شاء الله. اي انا ما قلقتيش من البلاصة؟ كيفاش نقلق حلقة؟ انا نحب البحر، انا ولد بحر ونحب البحر. في الشتاء تصور في شهر ديسمبر نصطاد، في ديسمبر تلقاني في البحر نصطاد، في قمرت في سيدي الذريف تلقاني نقولوا احنا في البلاتو نصطاد، نمشي نقول واحد الحمام لمب، نمشي الرادس، نمشي القربس. مشكلتي صياد، انا مغروم ياسر بالقصب. مشكلتي قصبتي ديما تبع هاك قصبتي وين. انا مشكلتي ما يهمتنيش الفلوس، انا مشكلتي كي نقعد متفرهد هكايا ونشوف اعطيني الجو والضحكه وتفدلك وما على بالي بوال. هاي هذه تسمى هذه بنت ولدي، هذه بنت ولدي، هذه بنت ولدي حفيدتك، هذه حفيد الين هايك بنت بحر. هذه يا سيدي نعطيك من الاخر، نهزك الجيتون غاديك نوريك طفله عمرها 3 شهور نغطسوا فيها بالماء. ما شاء الله. اقسم بالله بيد ربي هذه يا سيدي غطستها بالماء عمرها بالضبط 2.5 شهر، ونوريك séquence نتاع 2.5 شهر. تو تراه بالمباشر في التليفون نوريك. ربوه من الصغر من الصغير لوحوا في الماء. هذه من الصباح تبات لهنا والصباح الشمس قوية عليها برشا برشا، مش عادي مستانسين حربيين هذوما. كانت saison شفت saison كاملة تعداها بالبحر هذه. الصباح مع 8 9:30 تعمل غطسه تروح تجي الوقيت هذا. صح ياسر. فماش لهوه بالشط ولا العباد معناها تطيش وين يجي؟ العباد احنا مش نضاف. احنا هما مش نضاف. احنا كان كل واحد ياخذ parasol ويعمل sachet ويحط يعمل poubelle ويحط وسخة في بلاصته ما يتوسخش البحر. مسخ ياسر. جاءت شنو تابوات اما العباد مش البيئة نظيفة، اما العباد ما همش نظاف جملة مش نظيفة. حتى بنتك قالت معناها العباد مش نظيفة. احنا نجموا نقولوا مسخين. نظيفة اما من داخل تبدا مسخه على الاخر. فما هي لهوه بالشط، اما العباد لازم تحترم شوية تحط في الزبله. العباد ولات تخاف. ولا علاش تخاف العباد؟ يجيك انت صاحبي يجي يقعد هنا يلقى الدنيا مسخ، تعدي له واحد à savoir كيفاش، وثم عباد ما تحترمش رواح يجي لهنا يسرق. مش جاي بحر ساعة. فما برشا سرقه يا ناس تجي. يا عجبكش glacière فيها glacière صاحبي يسرقوها. تعيب ساعة. تجي لهنا باش تبحر. يلزمنا اول حاجة يلزمنا شوية امن في الترانات. يلزمنا شوية امن في البيت. يا خويا ثم عباد normalement ما تدخلش. مش وين باش نحرمه من الشط، خاطر هو عقليته مش داخل للشط، هو داخل عنده موضوع اخر للشط. داخل باش يفسد. يا خويا شوية امن كي هكا في البيت، بطاقة تعريف تاخذ عليها هوية، ما فما حتى مشكلة. جو به يتعدى مريقل، ما هو جو به يا خويا علاش تجيبوه هنا ساعة؟ كيما عليه يجي ويجيك 60 واحد هنا يقعدوا لك، يحط لك parasol التالي ولا يحط لك موضوع، وهما ما يجوش باراسولات. يجي يقعد لك التالي، مثلا عائلة تبدا قاعدة هنا، ايش يعمل؟ يا مدام يرحم والديك بالله خلينا نحط ال sac بحذاك وشليكتي خلينا نهبط نعوم. باهي، من بعد ايش يعمل؟ يسرق، ماكش يجي يهز ساكو، تبدا العائلة لاهية، سبحان الله هذاك يلف له تليفون يعمل موضوع. كي يتلهاو بينا وزارة السياحة شوية، ثم مثلا تو شط حلق الواد هكا العشية برحمة بوك دور هكا لهنا، فوق عندنا terrain تاع كورة، كانت عندنا l'ambiance هنا، كانت عندنا événement ات، كانت عندنا موزيكا. هما قال لك اخويا ما تحطولناش موزيكا، اخويا باش نعمل يعني؟ انا نغني انا للعباد، ها ولا كل واحد يجيب بافلويه ويسمع الفن نتاعو. ثم وليدات صغار تحب تلعب تجي لهنا للشط.